السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالكم اي اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على لي كاميرا دو بليتو في لي كاميرا دو سيرفيونس غنحاولوا نتكلموا على ليستوريك والتطور الديفلوبمون ديال لي دي في ار ولي ان في ار والاكس في ار. هاد الدي في ار والان في ار والاكس في ار بحال مثلا واحد ديسك دور، بحال غنقولوا عندنا بي سي وعندنا هذاك لونيتي سونترال ديال البي سي. هذيك لونيتي سونترال ديال البي سي هو لو دي في ار ولا هو الان في ار هو الاكس في ار. مثلا لنفرض عندنا مثلا كيف تشوفوا هنا في هذه الصوره كاين الان في ار. مثلا انا خدينا غير اتيتر ديكزومبل ديال 8 كاميرا، وعندنا الاكس في ار ديال مثلا شحال من كاميرا عندنا 2 4 6 8 لي كاميرا. هنا عندنا سي لا ميم شوز بالنسبه للدي في ار عندنا ديال 8 كاميرا. لاحظتي ان في يعني هنا لي دي في ار غنحاولوا نتكلموا على ليستوريك ديالهم، على لو ديفلوبمون ديالهم انسي دو سويت. غنبداو بالدي في ار مثلا. ليستوريك دو ديفلوبمون ديال لي دي في ار والان في ار. اول حاجه بعدا في الدي في ار كان عندنا دي في ار انالوجيك تيكون كومباتيبل مع لي كاميرا انالوجيك، يعني لو ماكسيموم ديال هاد لي كاميرا في الريزوليسيون ديالو تتوصل حتى 3 ميجا بيكسل او ماكسيموم، يعني تتكون صغيره، يعني 1 ميجا بيكسل 2 ميجا بيكسل جوسكا 3 ميجا بيكسل او ماكسيموم. يعني ما يمكنش نخدموا دي في ار انالوجيك مع دي كاميرا اللي الريزوليسيون ديالهم طالعه بزاف، ما غاديش يقراها مزيان وما غاديش يعطينا لي فيديو مزيانين. وبالتالي وهذه النقطه يعني او نيفو دو كومباتيبيليتي تيكون دي في ار انالوجيك مع لي كاميرا انالوجيك مع لي كابل كواكسيال، يعني كابل كواكسيال ولو بور كواكسيال. يعني ما يمكنش مثلا نديروا لي كابل ريزو نخدموهم مع لي كاميرا انالوجيك، يعني تنستعملوا لي كابل كواكسيال في هذه الحاله هذه في لي دي في ار. ولي كابل داليمونطاسيون الكتريك هذه ضروريه بور اليمونتي الكتريكمون لي كاميرا. يعني ما كاينين دي كال اللي تيكونوا لي كاميرا تياخذوا الكتريسيتي ديالهم من الكابل اللي جاي من دي في ار، ولكن هنا تناخذوا الكاميرا هاد الانالوجيك تتاخد يعني لا كانت فيكس كاميرا فيكس غنحتاجو واحد 12 فولت مثلا، وبالتالي غنحتاجو واحد ترانسفورماتور اللي لونطري ديالو غتكون 220 فولت، وفي لا سورتي غتكون 12 فولت مثلا. الا كانت كاميرا فيكس. كانت كاميرا موبيل غنحتاجو 24 فولت. في لونطري 200 فولت، في لا سورتي غتكون 24 فولت. هاد الترانسفورماتور بالنسبه للدي في ار في لاليمونطاسيون الكتريك حتى هو غنحتاجو 24 فولت، يعني 24 فولت تيحتاجوها لي دي في ار وتيحتاجوها حتى لي كاميرا موبيل هذه غالبا. ولكن لي كاميرا فيكس ما غتحتاجش واحد الكتريسيتي بزاف، غنحتاجوها 12 فولت. الدي في ار الثاني اللي غيجي غيكون دي في ار اش دي، اللي هو في التسميه الثانيه هو اش في ار. هاد دي في ار اش دي غيخدم مع لي كاميرا اش دي، يعني باش بدينا تنبداو ب 2 ميجا بيكسل مثلا في الريزوليسيون ديال لي كاميرا اش دي. غنحتاجو كابل كواكسيال توجور بنفس الكونسيبسيون اركتيكتورال اللي كانت في الدي في ار انالوجيك تتبقى هنايا في يعني غنحتاجو واحد الكابل كواكسيال وغنحتاجو واحد لاليمونطاسيون الكتريك بور لي دو، يعني بور الكاميرا وغنحتاجو اليمونطاسيون الكتريك بور لي دي في ار اش دي. النقطة الموالية غادي نلاحظوا هنا في الكاميرا اش دي ولات 5 ميجا بيكسل، يعني اوتوماتيكمون هاد الدي في ار اش دي خاصو يكون كومباتيبل تا هو ديال 5 ميجا بيكسل، يعني في الريزوليسيون تيقرا لي كاميرا ديال 5 ميجا بيكسل. ما يمكنش مثلا نستعملوا كيف شفتوا مثلا في هاد دي في ار اش دي ديال 5 ميجا بيكسل اللي غيقرا لنا 5 ميجا بيكسل ممكن يقرا لي كاميرا ديال 2 ميجا بيكسل ديال 1 ميجا بيكسل 3 ميجا بيكسل انسي دو سويت. ولكن ما يمكنش الدي في ار اش دي ديال اللي 2 ميجا بيكسل غادي يقرا لنا هاد لي كاميرا ديال 5 ميجا بيكسل. يعني توجور لو دي في ار اش دي الا كان ديال 5 ميجا بيكسل غيقرا داكشي اللي تحت منه، الا مثلا غادي من بعد غادي نلاحظوا لي كاميرا تطورت، يعني ولات عندنا كاميرا اش دي 8 ميجا بيكسل.
لقينا مع دي في ار اتش دي ديال 8 ميجا بكسل، نفس كونسيبسيون اركتيكتورال بقات. وصلنا ل 12 ميجا بكسل في الكاميرا اتش دي مع هاد لي دي في ار اتش دي ديال 12 ميجا بكسل. يعني هاد دي في ار اتش دي ماشي هو هاد دي في ار، ماشي هو هاد دي في ار، ماشي هو هاد دي في ار، انسي دي سويت. هنا ليستوريك ديال الان في ار تيبدا اول حاجه غناخدو الان في ار بي او. بي او ستادير عنده لاليمونطاسيون الكتريك ايزولي، يعني تلقى مثلا ان في ار هو هذا، وعندنا لي كاميرا اي بي مثلا هي هذه. كاين لو ريزو كاتيجوري 5، هذا ستا ريزو كابل ريزو، وبالتالي غيكون كابل كاتيجوري 5 او بيان كاتيجوري 6 اللي غادي يبرونشي لنا بين لي شاك كاميرا مع لو ان في ار مثلا. وهاد الان في ار كيف سبق لينا هنا كاتبين بي او. شنو هي بي او؟ هي باور اوفر. هاد باور اوفر ستادير غادي يحتاج ليليكتريسيتي، لي كابل ليليكتريسيتي. بالنسبه للكاميرا غتحتاج ليليكتريسيتي، وبالنسبه للان في ار تا هو يحتاج ليليكتريسيتي. هاد ليليكتريسيتي ديالها ديال 12 فولت مثلا فات. بالنسبه للان في ار كيف سبق لينا تكلمنا عليه بحال دي في ار تيحتاج كورون فيبل ديال 24 فولت. وهاد 24 فولت شكون اللي غيمنحها لينا؟ هو الترانسفورماتور. في لونطري ديالو 220 فولت، في لا سورتي ديالو غتكون 24 فولت. الكاميرا سي لا ميم شوز، الا كانت فيكس غنحتاجو 12 فولت، الا كانت موبيل غنحتاجو 24. ولكن هنا غير بالنسبه لهاد لا تكنولوجي بي او، يعني باور اوفر. بالنسبه لا تكنولوجي اللي جات من وراها ما بقيناش محتاجين الكابل ديال لاليمونطاسيون الكتريك، ولا الكابل في حد ذاته ديال كابل ريزو ديال كاتيجوري 5 و 6 اللي تيلي لينا بين الان في ار بي او او مع الكاميرا اي بي حتى هي غتكون بي او او. في هذه الحاله غنحتاجو غير كابل واحد، يعني هذا الكابل كيسير دو ترانسفير ديال السينيال اللي تيجي من الكاميرا فيغ لو ان في ار، وفي نفس الوقت كيسير داليمونتي هذه الكاميرا من الان في ار بواحد لو كورون ديال 12 فولت مثلا ولا 24 فولت على حساب الكاميرا. فوالا يعني هاد الشيء كيف تشوفوه في هاد الديسان هذا، في هاد الفوتو هادي غنحاولوا نتكلموا على ديزينياسيون ديال شاك بوطون وشاك بور ديال هاد الان في ار. هذا ستان ان في ار كيف تشوفوا في هاد الصوره اللي كاينه الفوق. هذا الفاس اون افون، وهذا الفاس اون اغيير ديال ان في ار. الفاس اون افون ديال ان في ار فيه واحد لو بور يو اس بي. هاد البور يو اس بي سير دو برونشي لا سوري. وكاينين هنا البانو دو نافيغاسيون جا ادروات تنافيغو فيه دي فلاش مثلا ادروات اغوش في لو هو لو با. تنافيغو فيه لو بروغرام الوقت اللي تنبغيو نشوفوا البروغرام ديال لي كاميرا اللي انستالي. مثلا بغينا نشوفوا البروغرام ديالها، بغينا نديروا الروتاسيون ديال هاد الكاميرا، بغينا نفيزواليزيو لي زيماج اللي كاينين، بغينا انغوجيستري انسي دي سويت. يعني كاينين بروغرام الوقت اللي غنبغيو نافيغيو تنشوفوا فيه هادي، سوا تنافيغيو بار سوري. هنا عاوتاني كاينين دي بوطون، وهادو لي ليد انديكاتور اللي تيكونوا شاعلين الوقت اللي تنكونوا تشعل الوقت. مثلا غنشوفوا الكاميرا الاولى غتشعل لنا مثلا هذا البوطو انسي دي سويت. هنا عندنا الفاس اغيير ديال ان في ار لا تكنولوجي بي او او، قلنا الباور اوفر ايثرنت. هنا لي بور تيكونوا هادو سون دي بور ار جي 45 بلوتو، ماشي بور يو اس بي، هو سون دي بور ار جي 45. وعندنا هادو هما لي بور ار جي 45 بي او او اللي تي بي او او ستادير هاد شاك بور من هادو كيسير دو اليمونتي الكتريكمون الكاميرا. وفي نفس الوقت هاد الكابل ريزو لا كابل كاتيجوري 5 ولا 6 اللي غيتبرونشا لينا مع شاك بور من هاد لي بور هادو غيجيب لينا السينيال، وفي نفس الوقت غي اليمونتي لنا الكاميرا اي بي مثلا دون لا تكنولوجي بي او. هنا عندنا دو بور ديال اوديو، هاد الاول ان والثاني الاوت.
ان غادي نبرونشيو فيه الميكرو مثلا، والاوت غنبرونشيو فيه لي باف، وعندنا بور في جي ا بور برونشي الكاميرا الوقت نبغيو فيزواليزيو لي فيديو اللي جاونا من لي كاميرا. وسوا الا كان عندنا ليكرون لو بور ديال في جي ا نبرونشيوه في هذا البور في جي ا، الا كانت عندنا ليكرون لو بور ديالها اش دي ام اي غنبرونشيوها في الاش دي ام اي. لو بور روتور هو هذا بور برونشي الروتور، وهنا بور يو اس بي نقدروا نبرونشي اليو اس بي هنايا اون افور اون اغيير. وعندنا بور داليمونطاسيون الكتريك ديال ترانسفو، وعندنا الاون اوف هذا البوطون اون اوف ديال الان في ار. الان غنحاولوا نشوفوا طابلو كومباراتيف اونتر دي في ار والان في ار. مثلا غنحاولوا نقارنوا بيناتهم. شنو هو اول كومباريزون هو او نيفو دو نو. مثلا ملي تنقولوا دي في ار لابريفياسيون ديال ديجيتال فيديو ريكوردر بلونغلي، هو سان انغيسترور فيديو نيميريك. باغ كونطخ بالنسبه للان في ار هو لابريفياسيون ديال نيتورك فيديو ريكوردر، هذا او نيفو دو لو نو. ولكن بالنسبه للدي في ار سي كوا، هو اون برانسيب تيساعدنا باش نونغوستريو لي كاميرا انالوجيك سيمي نيميريك و كواكسيال. يعني هاد لي كاميرا هاد الدي في ار تيخدم مع من لي كاميرا كواكسيال، تيخدمش مع لي كاميرا اي بي، ما تيخدمش مع لي تيب الاخرين اللي من غير الكواكسيال. بالنسبه للان في ار تيخدم مع لي كاميرا اي بي مثلا، وتيخدم بارفوا تا سون فيل مثلا مع لي كاميرا سون فيل، يعني تنبرونشيو سون فيل مثلا. النقطه المواليه هو ان هاد الريزوليسيون ديال هاد لي كاميرا اللي تيكونوا في الدي في ار ما يمكنش، لو ماكسيموم ديالهم هو 3 ميجا بيكسل، 1 ميجا بيكسل 2 ميجا بيكسل 3 ميجا بيكسل او ماكسيموم. باغ كونطخ بالنسبه للان في ار لي كاميرا الريزوليسيون ديال لي كاميرا اللي تتبرونشاو في الان في ار تيبداو ب 2 ميجا بيكسل حتى 12 ميجا بيكسل، يعني حتى 12 ميجا بيكسل في الريزوليسيون. النقطة الرابعة اللي ممكن نشوفوها او نيفو دو كومباريزون هو ان هاد لانستالاسيون ديفيسيل، يعني في ديال دي في ار مثلا في الريزو في الانستالاسيون ديال لي كاميرا مع الدي في ار تكون شويه صعيبه مقارنه مع الان في ار. ان في ار تكون سهله. دي في ار اش يوقع ان لا قدر الله تزعزع لنا غير الكابل مثلا في لو بور ديالو ما تنطر شويه ولا ما تيولي ليماج تتمشي، يعني الكونيكسيون ديالك مثلا ديال الكاميرا مع الدي في ار ما تتبقاش، وبالتالي تنوليو ديما حنا حاضيين معاه. الان في ار لا، يعني نقدر مثلا يكون عندنا غير تكون ا ديستونس باغ وي في مثلا سهله في الانستالاسيون، مثلا نحتاجو لا غولوت لا شوما دو كابل، ما تنحتاجو ني غيان تربحوا الكابل، يعني واخا تربحوا الكابل او نيفو كو ديالها غتكون شويه طالعه الان في ار بارابور. هنا لا كاليتي دونغوجيسترومون اي انفيريور ا سيل دو ان في ار، مثلا لا كاليتي ديال لونغوجيسترومون هنا ناقصه. علاش؟ ان لاحظتوا هنا عندنا 3 ميجا بيكسل، بار كونتر هنا عندنا 2 ميجا بيكسل توصل حتى ل 12 ميجا بيكسل، وبالتالي لا كاليتي دونغوجيسترومون اي ميور في الدي في ار. النقطه لو سيزيام بوان هو هاد الكونيكسيون كاميرا بار كابل كواكسيال مثلا ولا بار فيبر، تيكونوا دي كابل. يعني نقدر مثلا الا كانوا عندنا 12 ولا 16 كاميرا غنحتاجو 16 كابل كواكسيال غاديين مثلا في واحد الشومان دو كابل ولا واحد الكولوط ولا انسي دو سويت. بار كونتر مثلا في الان في ار الا كانوا عندنا لي كاميرا ويفي ولا تيخدموا ا ديستونس نقدروا ما نحتاجو حتى شي كابل. يعني لو فيت انا نبرونشي وندير واحد لا كلي ويفي اللي غتبرونشا لنا في لو دو ديال الان في ار، وتيكونوا عندنا لي كاميرا ويفي تا هما نحتاجو لا كابل الاول. يعني هنا في الانستالاسيون تكون شويه سهله، وتا هذا هو الفرق بيناتهم. اوتوماتيكمون لو كو هنايا ديال دي في ار غيكون رخيص مقارنه مع لو كو ديال ان في ار، يعني التكلفه ديال دي في ار تكون رخيصه، الان في ار تكون غاليه حيت لي كاميرا
اللي تيخدموا ويفي ولا لي كاميرا اي بي تيكونوا غاليين على لي كاميرا كواكسيال وتا الانستالاسيون جينيرال. النقطة الموالية اللي غادي نشوفو دابا هو لو اكس في ار. هاد لو اكس في ار هو ستان اونغيسترور يونيفرسال، هذا هو الجديد. يعني تكلمنا على دي في ار، تكلمنا على الان في ار، دابا الاكس في ار. اكس في ار تيقرا لينا كاع لي فورما دو فيديو اللي تنتوصلوا بهم من لي كاميرا دو سيرفيونس، سوا هذيك لي فورما مثلا كانت اي بي كاميرا اي بي، ولا كانت كاميرا مثلا سي في بي اس، ولا لي كاميرا انالوجيك انالوجيك، ولا لي كاميرا تي في اي، ولا لي كاميرا اتش دي انسي دو سويت. يعني كيف تشوفوا هنا في هذا الاكس في ار وكاتبين 5 اون 1 دي في ار. هاد 5 اون 1 ستادير 5 لي فورما دو فيديو. مثلا عندنا الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه، مثلا 5 لي فورما دو فيديو تيقراهم ليكتور واحد. مثلا بحال عندنا 5 لي ليكتور فيديو غيقرا لينا مثلا في ليكتور واحد تيقرا لنا هاد لي فيديو لي فورما دو فيديو كاملين في دي في مثلا في اكس في ار مثلا في اباري وحده. عندنا لو سين ديال مثلا ان هاد الاكس في ار تري كالم مقارنه مع الدي في ار ومع الان في ار. علاش؟ ان فيه واحد الفونتيلاتور اللي تيبردو، حيت نورمالمون الدي في ار مثلا ولا الان في ار ولا الاكس في ار راه تيخدموا 24 سور 24 بون اونغيستري هذوك اش واقع مثلا في هذيك 24 يعني يقدر يخدم مثلا شهر سون زاري، وبالتالي راه بيان سور غادي يسخن. الا ما كانش عندنا واحد الفونتيلاتور، هذيك الفونتيلاتور تقدر دير لينا تدير واحد البروي مثلا، واحد الصداع مثلا شويه بالنسبه للدي في ار. ولكن بالنسبه للان في ار سي لا ميم شوز، شويه صداع بحال البيسي. الا كان عندنا بيسي مثلا بيرو مثلا مخدوم تسمع هذاك الفونتيلاتور مع الوقت الا قدام ولا. ولكن بالنسبه للاكس في ار كاليتي مختلفه على هاد الان في ار والدي في ار. يعني ما تنسمعوش، تقدر مثلا انسان ينعس حداه وما ما غيديرونجيوش، تقدر تسمع صوت خفيف يعني ما. النقطه المواليه هو ان هاد الاكس في ار كيف سبق لينا تكلمنا انها تيقرا لينا كاع لي فورما دو فيديو في اباري وحده. هاد لي فورما هما الاتش دي سي في اي، اتش دي تي في اي، و اتش دي، و سي بي في اس، و لي فورما دو فيديو ديال اي بي. هاد الاكس في ار تيقدر هو الوحيد اللي استطاع باش يكومبيني يجمع لينا بين ليكتور دو فورما ديال لي فيديو ديال اتش دي سي في اي و اتش دي تي في اي. يعني حيت كانوا قبل ما تي يقراهمش اوتي واحد مثلا ولا ليكتور واحد، كانت صعيبه باش تقرا هذه. شكرا على الانتباه ديالكم، وتتمنى يكون راقكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس وديروا لايك وتابوناو معنا في هاد لاشين اي اس بي تي بي شانيل. مرحبا بكم الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.